بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على قناة بيت نور لطيور الزينة. هنتكلم النهاردة عن فوائد الكوسة للطيور واهميتها. الكوسة دي ثمرة صيفية وبتنتمي لعائلة القرع زي الخيار والبطيخ مثلا، وطبعا كلنا عارفين فوائدها للانسان وبناء جسمه، لكن النهاردة هنعرف ايه اهميتها كمان لطيور الزينة. الكوسة دي خضار مهم جدا لطيور الزينة، لان فيها نسبة كبيرة من الاملاح المعدنية زي الفوسفور والكالسيوم والبوتاسيوم والمغنيسيوم، وطبعا الحديد بنسبة كبيرة. كل المواد دي والاملاح اللي قلناها بتساعد الطيور في عملية الهضم، بالاضافة لفيتامين أ وفيتامين ج والسيلينيوم، ودول بيساعدوا في عملية الاخصاب والتزاوج والتحفيز على الانتاج. نيجي دلوقتي لطريقة تقديم الكوسة للطيور. اول حاجة يفضل يكون الحجم متوسط، يعني لا كبير قوي ولا صغير قوي. بعد كده بنغسلها كويس جدا بالمية عشان لو فيها اي اتربة متعلقة بيها. بعد كده بنقطع الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت ونقسمها نصين بالطول زي كده، وبعد كده بمعلقة الشاي الصغيرة ببدأ اطلع الجزء اللي داخل الكوسة الابيض ده اللي هو البذور. في ناس بقى بتستخدم المقورة بحيث انها بتقور الكوسة كلها، لكن الطريقة دي اللي هي بتاعة المعلقة بتحافظ على اللحم بتاع الكوسة اكتر، بحيث لو المنطقة ما فيهاش بذور كتير يبقى انا كده استفدت باكبر جزء من الكوسة دي، لان البذور دي بتكون سامة بالنسبة للطيور جدا، وغلط جدا جدا اني اقدم الكوسة بالبذور بتاعتها. بعد ما نضفت الجزء اللي فيه البذور وجهزت الكوسة، ببدأ بعد كده اقطع الكوسة اجزاء قبل ما اقدمها، ويفضل انها تكون اجزاء صغيرة لو الطيور اللي احنا بنربيها منقارها صغير. لكن لو بتربي طيور منقارها كبير زي البغبغانات المكاو او الحاجات الكبيرة اللي بتمسك الحاجة برجليها، بنقطعها اكبر شوية. بعد كده بنقدمه ونحطه للطيور في الاكلات. وعايز اقول ان الكيلو مثلا ممكن يكفي ل 30 جوز، يعني الكيلو ممكن يقعد معاك فترة كبيرة جدا على حسب العدد اللي انت مربيه. بعد كده بنسيب الكوسة 4 ساعات جوه في القفص، وبلاش يكون اكتر من كده، لان بعد كده الكوسة دي بتفسد وبتكون بكتيريا ضارة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو واتكلمنا عن فوائد واهمية الكوسة. متنساش دعمك بلايك وشير، واي استفسارات او اي اراء انا هستناها منكم في الكومنتات. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.